راديو واسي اف ام. السلام ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باش نبداو مع بعضنا اول درس باللغه الالمانيه واللي هو Das Deutsche Alphabet. Das Deutsche Alphabet يعني الحروف الابجديه للغه الالمانيه. Fangen wir an. نبداو. Das Deutsche Alphabet lautet. قراءة الحروف الابجديه للغه الالمانيه. A wie Abend. Abend يعني مساء. Abend. B wie Banane. Banane. C اللي تعودنا به في اللغة الفرنسية. C في اللغة الألمانية هو راديو